ابو ظبي. نعم سامحونا على القصور. طول لي عمرك. شرفنا بشوفتكم. الله يبيض وجهك، والله انك قمت بواجب ونبت عن اهل الامارات كلهم. والله بعدنا مقصرين. الله يطول لي عمرك. خلاص ماشي ابو ظبي. ها ان شاء الله لنا لقاء ثاني. اكيد اكيد. انا طالع من دبي بكره بروح كمديره وبعدين ان شاء الله برجع دبي. والله برك الساعات وان شاء الله نلتقي ان شاء الله. تشرفونا وتنورونا. فما الله ابو بيات. ماشي. فما الله بيات. فما الله بيات. نمشي ونودع احنا. هنا الفحصات. يلا حول ابو تيم. تبي تسافر تمشي وتفحص. الناس اللي بتسافر حط في بالك كل مكان راح تدخله ما تدخله الا بفحص. قبل ما نطلع من السعوديه فحصنا في الحسا، قبل ما ندخل ابو ظبي رجعنا فحصنا. وصلنا الزبده انك كل مكان قبل ما تطلع منه وتروح له راح تفحص. Freshman of water. You alright? No, I'm not. It's a shit show. Fucking reptiles. Kids involved. No, you. No, you. I've been cleaning up all day. فهمونا انتهى الفيلم حبيبي، والله بيقفلون خلاص ما باقي احد. خلصوا حبيبي بيقفلون جبوري. جبوري خلصوا، جبوري خلصوا. بردان بعد. يلا يلا قام حبيبي قام. يلا منا حبيبي. هذه سام حبيبي سام. كيف الفيلم بعد عمري؟ إذا أنتم هذا عافشكم ايش خليتوا للحريم؟ انا شنطه. ايش خلي؟ شنطه قلنا لك، شنطه عندي بس واحد. بس واحد. ايه وذي وهالصندوق وهالكمبل بس. ذي وذي والصندوق والكمبل بس. كمبل ايه؟ كمبل يعني بطانيه. ما بشغلك انت حبيبي. يلا يلا. ذي وذي والصندوق والكمبل بس. قرفة كمبل جاي فندق انت ساكن في بحر. ما بشغلك حبيبي خلاص ما بشغلك. من هنا توصل المطار لازم تروح قسم العطور. نعم. وتحاول تبحث عن شنو؟ اقلى عطر. دور اقلى عطر ايه. ايوه. ولا بحثت عن اقلى عطر تروح شوف اغلى عطر تتعطر حبيبي. تتعطر ما تشتري يعني ايه؟ ما تشتري بس عطر ما هو بعطرك لازم تخلص. تسبح فيه حبيبي. إيه. يلا. منو هذا مين؟ حسين القاسمي. بس ان شاء الله يا رب يطلع له شعره ونعمل لها عيد ميلاد. لا تصور لا تصور. انا وش يحببني بمصر غير بساطة شعبها. نعم. وتنبلة رضيله غلوة امك. حاضر. عينيا ليكي. غلوة امك. حبيبتي يا ام محمود. قطت علي قطة تنبلته بالقطة. ان شاء الله يا ام محمود ان شاء الله. حاضر يا ام محمود. هي خذي حسين القاسمي خذ. انا جايه معاه. هذا عشان قطة الشعر بس. عشان قطة الشعر بس. وانا طايح وانا هذا الله ما جبرتك تبتسم له لا ولا
ترحم معه وودعك يا الظنا أنا هو بخلي تسرح وتمرح وتشوف السعادة الأماكن صباح الخير. صباح الخير جبوري، صباح الورد. ما شاء الله ما شاء الله، منظر ووجه حسن. يا أخي الواحد الشيبي من ذا الدنيا. جمال وملامح. سبحان الله. ها؟ الحمد لله الحمد لله، سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين. لا ما له شغل حبيبي، دعاء السفر حبيبي. والله دعاء دعاء شنو؟ دعاء الجمال. استغفر الله. لا دعاء السفر ذا حبيبي، ما في شيء اسمه دعاء الجمال حبيبي. استغفر الله. ما شاء الله ما شاء الله. شوف شوف الابتسامة. شوف أي أغنية خاطرك تسمعها مع ذا الجو وابشر بها. جوي اليوم عندي مو بس أغنية، قل لي أبي الأغنية الفلانية والمقام الفلاني. نعم. طورت منفوحة. غني الأغنية اللي تغنيها المقام العالي اللي يسمونه. يا طول يا الأخ. ها؟ ظهر ان اغنيتك كلها ان ذاك هذا هم الفنانين لازم كذا، ما اعرف ليش بس لازم يسوون ذلك فنانين. خلنا الحين خلنا نسمع. يلا. اسمع الحين واقف على بابكم والهان ومسير، أسأل عن اللي سأل محبوبي الصغير. يومين مروا علي سنتين وأكثر، ما قدر يا منيتي عن حبكم ما اقدر. بدون مجاملة صالح بأمانة. البح ابيك ركز على البح. تدري لو تنزل كاسيتات ما حد يشتري منها. تخيش في المحل كاسيتات. اي ابو نكد. انت تفكر روح تصيد تغنين، اذيت عيوننا، اذيت اذاننا، اذيت حتى شعري وقف.